بغيتكم تقراو وتحترموا الاساسي تاعكم هما الاولانيين وما ديروش الشغب واعتمدوا على راسكم. باكم سيدنا والله الا باكم سيدنا تقراو باكم تكونوا نتوما مع الوزاره وتكونوا تا نتوما في شي برنامج وتكون شي. نهضر معاكم واحترموا الاساسي تاعكم واحترموا هاد السيده تكون واقفه هنا في الباب. هادي غتضرب بكم غتقول لكم ما تجيوش بالشرطات ما تجيوش بالطبليات. هادشي راه مزيان ما تجيوش داكشي تاع التشرمين ما قراو راه باكم الملك. وحق الله الا بغاكم تقراو لي جون هما الشباب تاع المغرب. بغاو ديروا المساكين وبغاو المساكين اللي يقراو وتفتحوا والاساسي تهلاو فيهم وتصنتوا لهم وما تدخلوا معاكم البورطابلات ما تدخلوا معاكم الشغب لا ما تدخلوهمش معاكم. نهضر معاكم بالمعقول باش تكونوا بخير وعلى خير. انا ما قريتش وندمت واش تكونوا بحالي وخصكم تقراو وتشاهدوا مزيان وما تخافوا وتصنتوا لوالديكم اللي قالوا لكم والديكم تصنتوا ليه. دخلوا بكري وحفظوا وكلام الله تا هو قراوه ما تنساوش الذكر تاع الله راح خرج لكم المصحف. يا بغيتوا تكونوا بخير وتكونوا مع لي جون راه باكم سيدنا. انا تنقولها لكم باكم سيدنا ضبطوا راسكم. انا تنقول لكم هادشي من عندي انايا ما ترحموا عليا. انا تنقول لكم الحقيقه تاع الله ومن هاد المنبر تنقول لكم دوك المسؤولين اللي في الوزاره تاع التربيه تاعكم يرفعوا لكم الجوائز تاعكم كاملهم ويديروا لكم داكشي اللي بغيتوا وراه غادي تقراو واحترموهم احترموا الاساسي وما ديروش الشغب وراه غادي تنجحوا وراه باكم سيدنا. هادشي اللي كاين وتهلاو ليا في راسكم الله يعطيكم النجاح. بالنسبه اللي بغا يمشيو طلبه اللي بغا يمشيو يقراو على برا يشوفوا هاد الفيديو انا بدي يشوفوه راه فيه كل شيء. وعاش الملك والله يحفظكم. اخواتاتي كي دايرين بخير هانيه. نتمنى ان شاء الله تكونوا بحاله جيده ودخول مدرسي موفق لجميع الطلبه والطالبات فيما كانوا. دونك اول حاجه كنبغي نوجه الشكر للاخ ظاهر والاخ نور الدين ملقب بنيبه اللي ساعدوني بهذه المشاركه ديال الفيديو معكم. دونك اليوم ان شاء الله غادي نقدموا الشركه ديالنا والخدمات اللي كدير بالنسبه للناس اللي باغيين ومهتمين يكملوا الدراسه ديالهم في الخارج وبالخصوص الدوله ديال اوكرانيا. دونك اول حاجه تعريف اوكرانيا والدول يعني والجامعات اللي فيها. بالنسبه لاوكرانيا فيها اكثر من 500 جامعه واكثر من 300 تخصص يعني بجميع المجالات. يعني اي واحد باغي يدير شي تخصص غادي يلقاه يعني بدون اشكال ولا بدون مشكل ديال النقاط حاجه في الباك والسيونس واش لا. دونك هذا الاشكال ما غاديش يبقى وهذا الحاجز ما غاديش يبقى. بالنسبه لاول حاجه الناس اللي مهتمين بالتسجيل في اوكرانيا خصهم يصيفطوا لينا 3 ديال لي بياس اللي هما بكالوريا باسبور ولوفي د نوت باش يتسجلوا. يعني ما بين فوقاش كيصيفطوا لنا الوراق حتى يستلموا لانفيتاسيون كتاخذ الوقت ديال اسبوع يعني ديال سيمين باش توصلكم لانفيتاسيون. بالنسبه للجامعات كما قلت لكم كاينه جامعات اللي هي علميه وكاينه جامعات ادبيه وكاينه يعني جميع يعني اي تخصص بغيتوه كاين. دونك اول حاجه خصكم تعرفوها يعني الطالب فاش كيصيفط لنا هاد الوراق وكنصيفطوا ليه لانفيتاسيون من بعد كتوصل للمرحله ديال باش يتسجل في يعني يدفع الدوسي ديالو الفيزا للقنصليه ديال اوكرانيا في المغرب. من بعد كيجي ان شاء الله الاوكرانيا كنستقبلوه حنايا وكنقدم معاه جميع الاوراق اللي غادي يحتاج من ا جوسكا زد. دونك باش تعرفوا اول حاجه يعني التعليم في اوكرانيا كتقلب في جامعات اللي هي حكوميه وين كتخلصوا واحد لاطاريف اللي هي ما بين 2 مليون حتى ل 4 ديال المليون على حساب الجامعات اللي بغيتو تقراو فيها. بالنسبه للسنه التحضيريه كتكون ب2 ديال المليون كاين باك ديال 2 المليون شامل القرايه والسكنه يعني في الحي ولا كارت سيجور ولا سيغون يعني لاسيغونس ديالك وداكشي اللي تحتاج يعني في الوراق على طيله السنه وعلى الخدمات اللي غادي نقوموا بها يعني طيله السنه لا من مشاكل لا من اي حاجه يعني كانت عندك في مجال الدراسه ماشي في شي مشكل الا كان في شي حاجه اخرى. دونك بالنسبه فاش كتسالي السنه التحضيريه كتبدا القرايه ابتداء من 2 ديال المليون حتى ل 4 المليون يعني على حسب التخصص اللي بغيتي تقرا واش هندسه واش طب واش فارماسي ايتترا. بالنسبه كما قلت لكم كما تشوفوا بان هادو هما التخصصات اللي كاينين بالنسبه للجميع. يعني في الجامعات تقريبا الاوكرانيه كاين التخصصات اللي هما ديال لا سونتي اللي فيهم لا ميديسين جينيرال ميديسين دونتير فارماسي وما الى ذلك. وكاين عاوتاني في الانجينيور جيني سيفيل اركيتكتور جيني انفورماتيك وكما كتشوف راه كيبان لكم يطلع لي طابلو ديال لي سبيسياليتي اللي كاينين. بالنسبه لي برونش ديال لي باك اللي هما سيونتيف ديال ايكونومي ولا لاتر
يقدروا يديروا دي فينونس انترناسيونال ايكونومي انترناسيونال مانجمنت ماركتينغ كونتابيليتي والتوريزم والهوتيلير ويعني ولا تراديكسيون ايتترا. بالنسبه للجامعات نقدروا يعني اي واحد نسجلوا في هذه الجامعات من الجامعات، نقدروا نسجلوا في اي جامعه يعني بغاها، غير تكون المهم جامعه اللي هي معترف بها من طرف وزاره التعليم في المغرب. دونك كيما كتشوفوا لا سونتي فيها بزاف ديال زاباروجي، كاينه بنيبر، كاينه بنيسيا، كاينه ترنوبول، كاينه كييف، خاركوف. بالنسبه للانجينيوري كذلك خاركوف، كاينه زاباروجي، بنيبر، كاينه سومي خارسون. عاوتاني بالنسبه للسيونس هيومان كاين بزاف ديال الجامعات اللي هي معترفين كيما كتشوفونا في لاليست، يعني الجامعات اللي هي متعدده وكثيره بزاف. فاش كتصيفطوا لنا الوراق ديالكم كتوصلكم دعوه بحال هذه اللي هي جايه ما معطياش في المغرب. ونساو الفكره ديال الفيزا كنصيفطوهم اوكرانيا، ما كتصيفطش الفيزا من اوكرانيا، كتصيفط انفيتاسيون باش كتخليك تدفع فيزا ايتود اللي فيها 90 جور من بعد باش تقدر تمشي لاوكرانيا وتدفع الكارت سيجور اللي كتدوم عام وكتجددها كل عام. دونك يقدر قلت لكم في هذا يعني في هذا الفيديو الكل. وحاجه اخرى بان في الشركه ديالنا اي حاجه درتيها كتخلص، يعني كتخلص عليها، كنعطيوك حنا دي فاكتور بانك خلصتي باش ما يوقعش مشكل واشكال ما بين لي كونتراكتور ولا الناس اللي خدامين معنا بان راه خلصوا ولا ما خلصوش اي حاجه. غادي تخلص، غادي تشد فاكتور ديالها اللي فيها شحال خلصتي وعلاش خلصتي، واش بيي دافيون، واش فوايي، واش ايتود، واش هادي ايتترا. دونك خوتي يقدر كيما قلت لكم في هذا الفيديو غادي نكون شاركت معكم هذا الفيديو، عرفتكم على الشركه ديالنا ميج المارودي لتقديم الخدمات التعليميه بخصوص الدراسه في اوكرانيا وفي الخارج. دونك نتمنى ان شاء الله الخير جميع. وكما قلت لكم التسجيل مفتوح تقريبا كيبقى على طيله السنه. اي واحد عنده شي اشكال ولا ما عليه الا يتصل بنا في اي وقت. يعني نتمنى ان شاء الله نكونوا في حسن الظن ديالكم ومساعدتكم. وكنشكر مجددا طاهر ونور الدين، وشكرا والسلام عليكم.